المعتلي اللي عليك اتكالي، رحمتك من هم برش ضامري برش، مالي رجا غير انت يا خير والي. والله ما ابغى من حياتي ولا قرش، ما ابغى سوى طاعة عزيز الجلال، وخوة نظيفين المعاميل والفرش، خوة هالوقفة يزحون الرجال شرواك. والله ما ابغى من حياتي ولا قرش، ما ابغى سوى طاعة عزيز الجلال، وخوة نظيفين المعاميل والفرش، خوة هالوقفة يزحون الرجال، وشوف الحياة والبدو والصيد والطرش، برض الخلا توها من الوبل سالي، شوف النياق اللي عرقي باحرش، يزين هذا ربعت في المفالي. وشوف الحياة والبدو والصيد والطرش، برض الخلا توها من الوبل سالي، شوف النياق اللي عرقي باحرش، يزين هذا ربعت في المفالي، ترعى البياض الخضر ويسوق الهرش، وتسوق في قاع من الناس خالي. هذا هو نفس الجرش هز من جرش، هذا هو بالي من اول وتالي، كم شفت يا نفس العالم ما يكدرش، وكم ذقت من الايام مرا وحالي، وكم شفت بعض الناس في ذا الزمن خرش، ومما جرى في الوقت صابه بالي، ومن طاح في قاع البحر خمه القرش، ومع التأديبه اطوال الحبالي، ومن طاح في قاع البحر خمه القرش، ومع التأديبه اطوال الحبالي. يا نفس عذر جاء من الناس يعذرش، وان كان ما يعذرش صبرش ليالي، نفرش طريقه للفا بالذهب فرش، حتى ولو ان الذهب كان غالي. سلام.